السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير النهاردة ان شاء الله. النهاردة طبعا يعني ده جه الدور على الشلتة دي. بقالي كتير مؤخرة الفيديو ده، يعني انا اسفة على التأخير. فان شاء الله دي اللي هتكون الشلتة اللي معانا النهاردة، اللي هنعمل لها الكفر بتاعها او التلبيسة. اللي هي بيبقى فيها حرف ال من جوه. يعني حرف ال ده اللي هو آه الحتة الفاضية دي اللي بيبقى فيها ظهر الكنبة. تمام. فطبعا عشان في حرف ال في الشلتة دي، فاحنا مش هنعملها زي الشلتة اللي قبلها كلها يعني قماشة واحدة. لا، هنضطر ان احنا نعملها على قماشتين، هنفصلها عشان نعرف نجيب الزاوية دي. تمام كده. فهنقول ان شاء الله دلوقتي هنعملها ازاي. طيب في الاول بقى هنعمل ايه عشان نقص احنا دلوقتي هنخليها زي ما اتفقنا على قطعتين. القطعة اللي هي في وش الشلتة من فوق. هنعملها ازاي؟ المقاسات هنقيس طول الشلتة وعرضها. تمام. فاحنا دلوقتي مش هنيجي جنب الحتة دي دلوقتي. هنقصها حتة على بعضها عادي. العرض في الطول. وبعدين هنقطع الحتة اللي هي حرف ال ده، عشان تبقى سهلة علينا. مش هنقيس من عند العرض اللي هو الصغير ده، لا هنقيس من عند العرض اللي هي الحتة دي. طبعا دي الحتة الأزيد من اللي جنبها، فهنقيس العرض ده. العرض الأكبر ده هنقيسه كده. تمام. في الطول، اللي احنا شايفينه ده. وكل واحدة طبعا على حسب مقاس الشلتة اللي موجودة عندك. هنقص القماشة على المقاس اللي احنا خدناه. يعني دلوقتي انا طلع عندي المقاس 92 العرض، والطول 110. انا مش هنقص طبعا على القد، احنا هنزود 2 سنتي عند كل ضلع. اوكي، عشان احنا هنعمل حساب مسافات الخياطة، والتانية الصغيرة اللي احنا بنخيطها عشان ننظف القماشة من غير ما نحتاج ان احنا نعمل اوفر. دلوقتي دي القماشة معايا خلاص كده. هنيجي هنا بقى عند الجزء اللي هو حرف ال. هنعمل ايه؟ هنقيس بقى الضلع ده لوحده. تمام. الضلع اللي انتوا شايفينه ده هنقيسه لوحده، ونعلم بالقلم على القماشة، وكمان الضلع الصغير ده. وهنعلم برضو، يعني هنعمل حرف ال على القماشة خلاص، عشان نعرف عشان نقصها بالظبط. وبرضو هنسيب، واحنا بنقص هنسيب ايه، يعني مش هنقص بالظبط هنا عند اول الخط ده، لا هنسيب برضو 2 سنتي كده. واحنا بنقص من الطرف التاني هنسيب 2 سنتي، عشان لما نيجي نخيطه في الجزء التاني اللي هو هيبدأ من هنا. دلوقتي بقى عشان نطلع الحتة اللي هي الزايدة دي، عشان نقصها بالظبط ما تاخدش من حجم القماشة اللي معانا. هنقيس الضلع اللي هو اللي بالعرض الصغير ده، اللي هو عند حرف ال ده. تمام. هنقيسه بالظبط. اوكي، فهيطلع معانا مثلا زي اللي عندي طلع 74. فانا هزود طبعا 2 سنتي عشان لسه هيتخيط في الجزء اللي جنبه. فايه هتبقى 76. فهقص من عند 76. تمام كده. اهي القماشة اهي. هحدد على القماشة دي 76 سنتي واقص من بعدها. طيب هاجي هنا بقى هعمل نفس الكلام. هقص برضو الضلع الصغير. هشوف قصدي طلع الضلع الصغير ده مقاسه كام، وازود عليه 2 سنتي واقص من بعده، عشان برضو الجزء اللي انا هخيطه في الضلع ده، عشان بس تكون المسافات معانا مظبوطة. دلوقتي بعد ما خدت مقاس الضلع الصغير ده، هنعلم هنا هنحط هنا دبوس. وبرضو بعد ما ناخد مقاس الضلع الصغير ده، وهنزود عليه طبعا ال2 سنتي اللي قلنا عليهم، هنحط برضو دبوس عشان هنقلب القماشة، ونبدأ نرسم حرف ال. طيب دلوقتي قلبنا القماشة. العلامات اللي حطيناها دلوقتي اهو بالدبوس، معانا دبوس هنا
والدبوس التاني ده. اوكي، فاحنا هناخد طبعا، هنعلم كده، هنعمل خط مستقيم لحد الدبوس ده. فهيطلع معانا حرف ال ده اللي احنا هنقصه، هنقص على الخط اللي احنا خدناه كده. القماشة بقت جاهزة معايا، ده كده الوش بتاع الايه الكفر. حرف ال تمام مظبوط معايا. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنقلب، هو الاحسن يعني اقلب الايه. احنا دلوقتي حاطين الشلتة على عدلتها تمام عشان نعرف نعمل الايه حرف ال ده، يعني محدش يتلخبط وايه ويخلي الشلتة على الناحية التانية. هتتفاجئي ان انتي لما تقلبي الشلتة ان انتي قصيتي حرف ال غلط. تمام. دلوقتي عشان نعمل الجزء التاني من الكفر هنعمل ايه؟ هناخد اطوال الاضلاع دي بقى، كل ضلع في الشلتة هناخده، حتى اللي هو الصغير ده والتاني اللي جنبه، كل الاضلاع. تمام. وهنجمعها وهنقص شريط بطولها. الشريط ده هيبقى طوله المجموع الاضلاع. طب عرضه هيبقى عندي اللي هو بقى ايه الارتفاع. تمام. زائد الجزء اللي احنا بندخله ايه تحت الشلتة. ممكن نخلي الجزء ده من 15 ل20 سنتي. هو لو 20 طبعا هيبقى افضل، بس لو مفيش قماش معاكي ممكن يبقى 15، مفيش مشكلة. فهنقيس هنا ارتفاع الشلتة هيطلع معايا 13، وهنزود عليها المسافة بتاعت الجزء اللي بنحطه تحت الشلتة اللي احنا هنركب على طرفه الاستيك. فلما نزود عليها 20 مثلا هيبقى معايا 12 و20 او 13 و20 33. فالشريط العريض اللي احنا هنقصه ده هيبقى طوله مجموع الاضلاع، وعرضه العرض بقى اللي ايه اللي موجودة عندك في الشلتة. انا اديتلك مثال دلوقتي ان احنا هيبقى الجزء التاني العرض بتاعه الارتفاع زائد الجزء اللي هيدخل تحت الشلتة. ده عرض الايه الشريط العريض، وطوله مجموع اضلاع الشلتة اللي معانا. وما ننساش طبعا ان احنا هنزود كل ما تيجي تقصي حاجة بعد ما تاخدي مقاساتها هتزودي. لو انت هتخيطيها من الناحيتين هتزودي من كل ناحية 2 سنتي. لو هتخيطيها من ناحية واحدة هتزودي يعني من كل ناحية 2 سنتي وايه. ولو من ناحية واحدة هو هتزودي 2 سنتي واحدة. القماشة التانية اللي احنا هنقصها دي اللي هي القطعة التانية في الكفر هنخيطها من الناحيتين. ناحية هنخيطها في الوش بتاع الشلتة وايه، والجزء التاني هنتنيه عشان نركب فيه الاستك. فهنزود من كل طرف، او مش من كل طرف، يعني انا دلوقتي طلع معايا الجزء كله اللي احنا هنقصه ده 33. فانا دلوقتي هزود كام؟ هزود 3 سنتي او 4 سنتي عشان الجزء اللي فوق ده هيتخيط مع الوش. تمام. الطرف ده هيتخيط مع الطرف ده، والطرف اللي تحت ده هنحط فيه الاستك. فلازم ازود زيادة عن المقاس اللي انا خدته. طبعا ما ننساش واحنا بناخد بعد ما ناخد اطوال الاضلاع ونجمعهم ما ننساش ان احنا نزود. المفروض ان احنا هنزود سنتي او 2 سنتي عند كل زاوية. يعني انا هنا مثلا في زاوية اهي، دي هتاخد من القماش. عندي دلوقتي زاويتين هناك 2 3 4 5 6. هزود 12 سنتي بعد ما اجمع اطوال الاضلاع مع بعضها. اجمع اطوال الاضلاع وازود عليهم ال 12 سنتي اللي هم بتوع الزوايا عشان يبقى فيه، يعني لو القماش بقى فائض معايا احسن ما الاقيه لا ده لسه ناقص حته، فاروح اقطع حته كمان وابقى ايه اعمل حتت كده في القطعه. دلوقتي بقى انا عملت ايه؟ انا ما كفش معايا ان انا ما كفش معايا يعني القماش ان انا اقطعه على بعضه 33 سنتي. فعملت الارتفاع لوحده والجزء التاني لوحده اللي هو تحت الشلتة. انا طبعا قلبت الشلتة الاول، كانت الحرف ال ده هنا،
فانا قلبتها عشان بس ايه اعرف اظبط الدنيا وانا ايه بعمل الجزء اللي تحت. فهيبقى لما نقلب الشلتة ونخيطها هيبقى ده الايه ده الشكل معايا. يعني ممكن القطعة التانية دي نعملها برضو على 2 على حسب القماش معاكي هيكفي ايه. فاحنا دلوقتي خلاص طبعا ايه زي ما انتوا شايفين كده الايه الجوانب كلها متساوية. طيب بما ان بقى الجزء ده طلع هو في الشلتة عشان هي حرف ال، فالجزء ده اكبر من الجزء ده، فهنعمل ايه دلوقتي؟ اول حاجة هنيجي عند الزاوية دي، تمام؟ الزاوية دي المفروض ان هي مفتوحة كده عادي واحنا سايبينها مفتوحة، فاحنا دي الزاوية الوحيدة اللي احنا هنقفلها كده بالظبط وهنخيطها. هجيب بقى قماشة، انا هضطر اقفل دي بس عشان هعرف، عشان انا لسه هخيط فيها قماشة تانية. ليه بقى هخيط قماشة تانية؟ عشان تبقى قد دي، عشان انا كده مش هعرف اعمل استك داير ما يدور، فلازم كل الاضلاع تبقى قد بعضها. فانا هجيب قطعة، تمام؟ هقيس الجزء ده قد ايه والطول الحتة دي من هنا لهنا، وهجيب قماشة تانية صغيرة هخيطها بالشكل ده. كل ده طبعا وانا مخيطة القماش وش في وش بس كده. فبالطبع يعني لما اجي اركب الشلتة هركب الجزء ده الاول، هدخله الاول عشان هو في زوايا، وبعدين اكمل ايه بقيت تركيب الكفر. فانا بقى كده عندي مربع او مستطيل، يعني المهم ايه كلهم الزوايا كلها قد بعضها، فانا هقدر اركب استك براحتي، لان انا هعمل ايه استك داير ما يدور على المربع كله. دلوقتي احنا قلنا ان احنا هنخيط الجزء ده هنا، وقبل ما نخيطه هنقفل المثلث ده. طيب هنقفله ازاي؟ هنيجي هنا نعلم، انا حاطه القماشه بالظبط اهي مظبوطه عند الجزء ده اهو، انا عامله القماشه كده اهي. اول ما الاقي ده عند الضلع ده يعني هعلم بايه؟ بدبوس. خلاص تمام كده. فانا هقلب القماشه، هلاقي الدبوس ظهر اهو. هعمل مثلث في اتجاه الايه اخره الدبوس، يطلع معايا مثلث مظبوط، بحيث ان الضلع ده في المثلث هيبقى عند ايه؟ عند الضلع اللي هو بداية ارتفاع الشلتة، تمام؟ فانا لما اعمل المثلث ده كده هنعمل بس بالايه الدبابيس كده مؤقتا. هوريها لكم طبعا بعد الخياطة اهو. طلع معانا المثلث مظبوط تمام كأنه متخيط. هنخيطه طبعا اهو كده تمام. الزاوية دي بس اللي هنقفلها عشان احنا مضطرين ان احنا نخيط الجزء اللي احنا اتكلمنا عليه من شوية اهي، نخيطها هنا فكله هيبقى زي بعضه. دلوقتي زي ما احنا شايفين ده الدبوس اهو. هنعمل هنعلم بس كده، وبعدين هنعمل مثلث بالورب كده. ده المثلث طبعا اللي احنا هنخيط عليه. احنا بس بنعلم عشان نخيط بالظبط، الخياطة تطلع معانا مظبوطة اهو. احنا دلوقتي هنخيط المثلث ده. تمام كده، نبقى خيطنا الزاوية اهي. دلوقتي هنركب الجزء اللي هو هنزوده هنا
دلوقتي بقى انا طلع معايا عملنا الزاويه تمام. طب انا هخيط ازاي الجزء ده وهو فيه هنا زاويه؟ هنعمل ايه عشان الدنيا تبقى سهله علينا؟ المفروض دي عدله الايه، القطعه اللي احنا هنزودها. طيب هنا هاجي هنا طبعا هخيط الوش في الوش. فهنعمل كده، اسيب هنا المسافه اللي هخيطها في الضلع ده، وانا كده كده مظبطه الضلع ده تمام. هندبس بقى بالدبابيس كويس. طيب هاجي هنا بقى هعملها ازاي؟ هلفها كده، هتتلف معايا يعني عادي جدا. انا بس هبدأ اخيط ده وهلفها معايا كده زي ما احنا شايفين. احنا كل ده هو بندبس عشان الايه، الحاجة تطلع مظبوطة، ما نحسش ان احنا متلخبطين. خلاص كده بعد ما اقلبها كده تمام زي ما احنا شايفين اهو. انا هدبس وهخيط، احنا بندبس بس عشان ايه؟ ما نتلخبطش في الخياطة، عشان اوريكم احنا هنخيط ازاي. فانا دلوقتي لو عملت فوكس كده على الخياطة مش هيبان قوي، فانا عشان كده وضحت لكم الاول بالايه، بالدبابيس. دلوقتي كنت حابة اوضح لكم ازاي اكتر يعني بس على قماشة صغيرة عشان الكفر ما يبقاش كله باين في الشاشة وايه، وتبقى الصورة اوضح. ف المفروض ان دي القطعة اللي احنا هنزودها عند الزاوية اللي قفلناها. فاهو كده دبسنا القطعة الاولى، الجزء الاولاني ده هنلفها كده. المثلث ده هجيبه معايا كده، وبالتالي القماشة دي تتحرك مفيش اي مشكلة. خلاص المثلث ده اهو هظبطه كويس من هنا تمام كده. وهدبسه برضو. لما يطلع بعد الخياطة هيبقى ده شكله، بس طبعا يعني الخياطة هتبقى اوضح. دلوقتي الزاوية معايا اهي. هنبعد بس الدبابيس شوية واحنا بندبس كده عشان الدواسة ما تجيش عليها. هنخيط لحد هنقف هنا في الخياطة بعد مقدار سنتي من القماشة التانية تمام زي ما احنا شايفين كده. هنخيط الخط ده ونقف لحد بعد مقدار سنتي من هنا عشان ندخل كده. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنخلي الابرة جوه القماش، هنثبت الابرة جوه القماش ونرفع الدواس ونلف القطعة دي كده لورا ونجيب دي علينا لقدام. هنمسك من المثلث ده، المثلث الصغير ده هنلفه كده طبعا. انتوا واخدين بالكم ان انا بعد ما دبست دي انا شلتها تاني، بس انا عملت كده عشان اعرف اظبطها كويس الاول على القماشه دي بالظبط، على اللي تحتها بالظبط تمام. اهي بقت القماشه دي مع القماشه دي زيها بالظبط، ونعدل كويس القماش من تحت ونبدأ نخيط.
انا ما كملتش للاخر طبعا لان هي عينه يعني. اهو نبقى احنا كده خيطنا الايه الزاويه اهي شكلها كده زي ما انتوا شايفين. ونحاول نظبط القماشه من جوه كويس عشان ما ايه ما تبقاش ما تشدش او تكلكع. دلوقتي كده بقى زي ما احنا شايفين الكفر شبه خلص معانا. ده كان يعني اكتر جزء فيه شغل. قفلنا المثلث ده وزودنا القطعة دي عشان تبقى قد الضلع اللي جنبها. وده طبعا الجزء الاول من الكفر. لان انا لقيت الفيديو خد وقت طويل جدا فقلت اقسمه على 2 عشان ما تزهقوش. ويا رب يكون الشرح مبسط، وباذن الله الجزء التاني هينزل بعده على طول. وما تنسوش طبعا لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم ان شاء الله في الجزء التاني. مع السلامة.